اهلا بكم وسهلا في قناتي في فيديو جديد. اليوم قررت ان اطبخ يعني واحد اسمي نقولوا حنايا تغديوت. هذه نفورها، راني نفور فيها. شوفوا، هذه نطيبها مع يعني الحمص. ندير الماء هنايا وندير الحمص حتى يطبخ لنا. ابقوا معي لكي تروا الوصفة. ماذا أقول لكم؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة وضعوا لايك ورمز الإشعار ليصلكم كل جديد. هنايا درت الماء تاع البير، يعني الماء تاع البير. هنايا نزيد هذه نقولها تسمث. هذه نملحوها في الدار، يعني نزيد الحمص كونجلته، يعني وضعته في الثلاجة. ديرو هكا شوية برك parce que من بعد الملح، pardon، ندير الملح. voilà، نغلق عليه. كي يصفر نزيد له وندير له المكونات، ندير له شط البصل، نزيد له اللحم، parce que هادي يطيبوها مع اللحم ولا مع الخليع. الخليع هو اللحم اللي نديرلو الملح، نسموه الخليع. voilà، دركا ندير له الغطاء حتى يطيب هذا الحمص. نغلق مليح حتى تطيب هادي. هنايا دركا درت الزيت، نزيد البصله، ندير شوية تاع الملح. الملح parce que درت لهذاك الحمص، هذا الحمص راهو يطيب هنايا، وندز وندير البصله مع شوية تاع اللحم هنايا، ونزيد له التوابل. نزيد شوية فلفل حار، فلفل اسود وكمون. هذه هي المكونات التي اعملها فقط. انا نقلي مليح مليح هذيك البصله، نزيد له شوية تاع اللحم حبه طماطم. هذيك اللحم نقليه مليح مع هذه البصله. شوفري درك نزيد طماطم، طماطم حبه، parce que هادي اللي جات الضوء. على راحتو نغطيه، من بعد هذيك نديرو هنايا. طاب هذاك السقيني. هادي هنايا درت الكسكس الجاف، يعني تمسكوا الكسكس الجاف، تزيدوا له الماء حتى يصير هكذا رطب. كي الماء تغلي هذيك كاع المكونات يغلو، ندير هذا الكسكس يفور. إلى كل من وصل إلى نهاية هذا الفيديو نشكره ونطلب منه الاشتراك في القناة وضعوا لايك ورمز الإشعار كي يصلكم كل جديد. دركا ندير الكسكس تاعو. نديره فوق هذا انت. انا خلصت الان، فورت كاع هذاك الكسكس كدا يجي. شوفوا ثوا ندعم. وهذا طاب، شوفوا طاب لي بزاف. في مرة العملية كنا متومي هو في العملية. النتيجة ها هي النتيجة الأخيرة. بشوية تاع الزيت زيتون، هنايا نحب ناكلو بالزيت الزيتون. شوفوا كيفاش صارت هذيك، والله تجي بنينة بزاف بزاف بزاف. في الأخير واش نقول لكم، ما تنساوش اشتراك في القناة وضع لايك ورمز الإشعار كي يصلكم كل جديد. باي.